في هذا الكتاب يحاول المؤلف أن يطوف بنا في جولة قصيرة لنتعرف على روافد ومنابع فكرة التطور التي استقى منها داروين نظريته الشهيرة وامتدت إلى وقتنا الحاضر بعيدا عن النظرة القديمة المنبتة عن الحاضر. الفصل الأول كان عن القنصل الفرنسي دي ماييه وبداية تعيينه عام 1692 قنصلا في مصر، وعن تأليفه لكتاب بالفرنسية بعنوان تلياميد. ويعتبر هذا الكتاب هو المحاولة الأولى الجادة لإثبات أن الأنواع تحولت عبر الزمن. بعد ذلك ينتقل للحديث عن فندق الفلاسفة، وتحدث عن ديدغو وموسوعته التي ألفها، وذكر في موسوعته أن الطبيعة تتقدم بدرجات دقيقة لا تكاد تلحظ، فالطبيعة تتطور بذاتها ولا تحتاج لخالق. هكذا كان مضمون الفكرة. بعد ذلك تحدث عن أثر النقاشات في اجتماع فلاسفة برمنغهام، المجتمع القمري الذي كان يضم في عضويته إيرازموس وهو جد تشارلز داروين، وكيف كانت نظرته للطبيعة والتطور وكتاباته التي ضمنها تلك الرؤية التي ألقت بظلالها على الحفيد. وفي الفصل الرابع يحدثنا المؤلف عن حديقة النباتات الفرنسية التي كانت تضم مجموعة من العلماء والمتخصصين، وأبرزهم 12 عالما من بينهم 3 بارزون ولهم أثرهم الضخم في التطور، وهم كوفيه، لامارك، جوفواغ. لامارك عالم حشرات وديدان وحيوانات مجهرية، كوفيه المهتم بتشريح الحيوانات ومقارنة صفاتها الخارجية، وجوفواغ بروفيسور الفقاريات في الحديقة. أما في بريطانيا فقد انتشرت أفكار لامارك وأفكار التطور في عشرينات وثلاثينيات القرن التاسع عشر بين طلاب الطب الشباب، حيث حولوها من نظرية علمية بحتة إلى أداة إصلاح سياسي. وهكذا انتقلت النظرية من جوانبها العلمية إلى جوانب الحياة التي تغلغل فيها الدين الكنسي المحرف. في الفصل الخامس ينتقل الحديث عن تشارلز داروين وعن كيف استطاع داروين إنشاء معبد باسم العلم، وتحدث عن رحلته العلمية على سفينة بيغل والتي امتدت ل5 سنوات. بعد ذلك ينتقل للحديث عن صداقة داروين مع هيكسلي والذي عرف بلقب كلب داروين، وكان له جهد ملموس في نشر الدارونية. انكب داروين على كتابه وجمع كل أدلته ليخرج بعنوان في أصل الأنواع عن طريق الانتخاب الطبيعي أو الحفاظ على الأعراق المفضلة في صراع الحياة، وطبع عام 1859. ختم المؤلف كتابه بسؤال جوهري حيث قال: في عام 2014 ظهر كتاب الميراث المشكل، الجينات، العرق والتاريخ البشري لمؤلفه نيكولاس ويد. ذكر فيه أن علم الجينات قسم الأعراق إلى 3: الأفارقة والقوقاز والشرق آسيويين، وأن اختلافاتهم الجينية هي سبب تفوق الغرب. والسؤال هنا: هل سيظهر في المستقبل نازيون جدد يبنون إجرامهم على مرتكز داروني علمي من جديد؟ ربما.